ازيكم؟ يا رب دايما تكونوا بخير. وصفتنا النهاردة مميزة جدا، بالحاجات اللي أنا شخصيا أول مرة أعملها وطلعت معايا ناجحة جدا وأحلى كمان من اللي اشتريتها من بره. النهاردة هنعمل مع بعض ستاربكس كاريتس كيك أو كيكة الجزر بطريقة سهلة وبسيطة، وهقول لكم على شوية نصايح تاخدوا بالكم منها تطلع معاكم مظبوطة من أول مرة. وقبل ما نبدأ الفيديو بتاعنا، لو لسه ما اشتركتوش في القناة انزلوا تحت ودوسوا على زر الاشتراك، وكمان فعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم إشعار مني بكل فيديو جديد. وما تنسوش اللايك والشير، ويلا بينا نبدأ في الفيديو بتاعنا على طول. أول حاجة معانا هنحضر المواد الجافة ونسيبها على جنب. معانا كوبايتين من الدقيق منخولين، هنضيف عليهم معلقتين صغيرين من القرفة مليانين، وكمان هنضيف عليهم معلقتين صغيرين من البيكنج سودا أو بيكربونات الصوديوم، وزيهم معلقتين صغيرين من البيكنج باودر. وطبعا ما ننساش نحط رشة ملح صغيرة. هنقلب كل المكونات الجافة دي مع بعضها كويس جدا، وهندخلهم تاني كلهم مع بعض لما نيجي نزودهم على الخليط ونسيبهم على جنب. وهنبتدي نحضر بقى بقية المكونات. معايا هنا 4 بيضات كبار بدرجة حرارة الغرفة، ولو هنستخدم بيض حجمه أصغر من كده هنستخدم 5 بيضات. هضيف عليهم معلقة كبيرة من الفانيليا، كمان هضيف عليهم نص كوباية من السكر البني. ممكن طبعا لو ما عندكوش سكر بني تستخدموا السكر الأبيض العادي، بس يفضل في الوصفة دي السكر البني، هيديها طعم أحلى وهيدي كيكة بتاعتنا اللون البني المطلوب. وهضيف عليها كمان نص كوباية من السكر الأبيض. هضربهم كويس جدا مع بعض على الأقل لمدة 5 دقايق. ممكن في الخطوة دي تستخدموا المضرب الكهربائي أو حتى محضرة الطعام المتاح عندكم. وزي ما انتوا شايفين الخليط بتاعنا كله تحول للون البني. وأثناء ما احنا بنضرب الخليط هنضيف كوباية من الزيت. ممكن تعملوا ميكس ما بين الزيت والزبدة، إنما لا يفضل إطلاقا استخدام الزبدة لوحدها. هنضرب على سرعة قليلة الأول وبعدين نزود السرعة لحد ما نلاقي إن اللون البني ده بيفتح واحدة واحدة، وكمان البيض بيطلع عندي فقاعات هوا. أو زي ما انتوا شايفين اللون اتحول من البني للأفتح شوية. هنبتدي نضيف الجزر. معايا هنا 3 جزرات بالحجم ده، وهبشرهم على الجزء الناعم، والأحسن إن احنا نبشرهم بشر ناعم عشان لو في أطفال ما يحسوش بطعمهم. أنا بشرتهم لحد ما بقوا زي الخيوط كده رفيعين جدا، وهضيفهم على الخليط وهديهم تقلبتين مع بعض. والخطوة الجاية دي اختياري، بس هي بتدي طعم حلو للكيكة وقرمشة كده في وسط الكيك حلو قوي. عندي هنا كوباية من الجوز، أو ممكن تستخدموا عين الجمل المتاح عندكم. هحطهم في كيس وادق عليهم كده لحد ما يبقى قوامهم ناعم، وممكن تخلوا قوامه أنعم من كده وتطحنوه في الكب أو المطحنة. ولازم نقلبه كويس مع الخليط عشان لما نحطه في الصينية ما يتركزش تحت. كده احنا خلصنا الخليط بتاعنا خالص، مش محتاجين نضرب فيه تاني. كل الخطوات الجاية هنقلب عادي بالمعلقة. هنضيف بقى المكونات الجافة، هننخلها تاني. ولازم ناخد بالنا ان في الكيكات لما بننخل الدقيق كذا مرة بتدينا قوام احسن. وبعد ما نضيف كمية الدقيق اللي معانا هنقلبه بنفس الشكل من تحت لفوق، يعني نحاول نخلي التقليب بشكل واحد عشان ما نبوظش قوام الكيكة لحد ما الدقيق يختفي تماما. وهبتدي احضر الصينية بتاعتي. انا هعمله في صينية واحدة طبقتين، طبعا انتوا ممكن تعملوه طبقات لو عندكوا صواني اصغر من كده. همسح الصينية بمسحة من الزيت بسيطة واغطيها كلها بورقة زبدة، وده طبعا عشان نمنع ان الكيكة تلزق في الصينية ونطلعها بشكل سليم. وهننزل بالخليط بتاعنا ونكون مسخنين الفرن قبلها ب10 دقايق على درجة حرارة 180. هتاخد معانا 45 دقيقة بالظبط. وده شكلها بعد ما خرجناها من الفرن، ريحتها في منتهى الجمال. هنعمل لها اختبار بعود خشب، طلع نضيف يعني استوت. هنسيبها في الصينية لحد ما تبرد تماما.
ولما بردت خالص بدأت أشيلها من الصينية وأشيل ورق الزبدة وهقسمها النصين. هسيبها في التلاجة عشان تفضل محافظة على البرودة بتاعتها. أهم حاجة في الخطوات الجاية إن احنا نحافظ على برودة كل مكون عشان تطلع معانا بنتيجة صح وما تسيحش مننا. وحضر الزبدة الأمريكي اللي هتتغطى بيها من فوق الوش. مقادير الكريمة الأمريكي 400 جرام من الزبدة، ولازم تكون بدرجة حرارة الغرفة، يعني عشان تكون سهلة واحنا بنضربها وتتحول معانا لكريمة من غير ما تعمل أي تكتلات. ولو حاسين هنا إن الزبدة كتيرة شوية فده لأني هعمل طبقتين، طبقة في النص وطبقة اللي هنغطي بيها الكيك كله. وبالمضرب الكهربائي هضرب الزبدة لحد ما يتحول قوامها لقوام كريمي وتكون ناعمة جدا زي ما انتوا شايفين. وهضيف عليها علبتين من الجبنة الكريمي. أنا هنا استخدمت نوع فيلادلفيا، ممكن تستبدلوها بالجبنة الكيري أو بأي نوع جبنة كريمي. العلبتين وزنهم 350 جرام. هضيفهم على الزبدة وأضربهم لحد ما يختلطوا مع بعض. وهنا معايا 1.5 كوب من السكر البودر، لو عايزين سكر أقل ممكن 1.25 كوب، ولو عايزين السكر أكتر يعني آخر حاجة 2 كوب عشان ما تبقاش مسكرة بزيادة. وانتوا ممكن تدوقوا الخليط وتظبطوا السكر حسب رغبتكم. هنضيف السكر على الخليط حبة حبة ونضرب فيهم لحد ما نوصل للقوام ده، يعني قوام كريمي ناعم. هنحطها في التلاجة لمدة ربع ساعة تتماسك بعد ما اشتغلنا فيها، وبعدين نرجع نكمل. هحط الكريمة في أكياس التزيين عشان أكون متحكمة فيها أكتر، وأفرد معلقة صغيرة من تحت عشان وأنا بشتغل في الكيك يكون متماسك. وهحط أول حاجة الطبقة اللي قطعتها اللي كانت على وش الكيك هي اللي تحت، وأبتدي أحط الكريمة زي ما انتوا شايفين بالشكل ده وأغطي كل الأجزاء، تكون طبقة متوسطة كده عشان تبقى باينة وظاهرة في الكيك. وهفردها واسويها بالشكل ده، وهحطها شوية كمان في التلاجة عشان تجمد وتتماسك وأقدر أكمل فيها بقية الخطوات، لأن الكريمة فيها زبدة وبتسيح بسرعة ممكن تبوظ لنا الشكل خالص. فأحسن حاجة ما بين كل خطوة والتانية نسيبها في التلاجة شوية. وبعدين هحط الطبقة التانية اللي كانت في الكيك من تحت عشان تكون متساوية زي ما انتوا شايفين، وأقدر أشتغل فيها بطريقة مظبوطة. وبعدين هبتدي أحط بقية الكريمة أغطي بيها الوش وافردها كده بالشكل ده لحد ما تكون متساوية، وكمان الجناب. واظبط الكريمة واشيل الزيادات وخليها شكلها مظبوط بالشكل ده. وبعدين نسيبها في التلاجة لمدة ساعة أو ساعتين لحد ما تتماسك خالص. وده شكل الكيك بتاعنا بعد ما خرجته من التلاجة بعد ساعتين تماسك خالص. هبتدي أزوقه. عندي هنا بقية جوز مطحون، هحط كده في الجناب بالراحة واغطي كل الجناب بالشكل ده. طبعا التزيين ده كل واحد حسب رغبته، لو انتوا عندكم زيادات من الكيك بعد ما قطعتوه ممكن تفرموها وتغطوا بيها الجناب. وكمان هحط على الوش قطع من المكسرات وبشرة من الجزر. وده بيكون شكلها النهائي. وقطعتها مظبوطة جدا، وطبقة الكريمة واضحة فيها، سكرها مظبوط قوي، وطعمها في منتهى الجمال. طعم القرفة مع المكسرات والقرمشة طعمها حلو قوي، بجد لازم تجربوها. أتمنى النهاردة يكون الفيديو بسيط وخفيف وعجبكم. ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس، وكمان اشتركوا على صفحاتي على الفيسبوك وانستجرام، هسيب لكم اللينك بتاعها تحت. واشوفكم على خير الفيديو الجاي.
مع السلامة.